وعندك وتفرحوا بهذا نيمار مشى للسعودية، ولا هذا ميسي، ولا هذا بونو، ولا مشاو للسعودية يلعبوا. لا، راهم زادوا اكدوا لنا باللي علامة الساعة نيشان، فهمت؟ عندك تفرح بنيمار ولا برونالدو ولا راهم في السعوديه. لا لا لا، زادوا اكدوا لنا باللي نيشان علامة الساعه. صافي، السعودية يا صاحبي بلاد الحرمين يا صاحبي، فهمت؟ اموال الحج والعمرة راهم يعطوها لنيمار وفي التفاهه، فهمت؟ اموال المسلمين. تخيل انت تمشي تحج 11 مليون. راه حق حق، قولوا شحال ردوا. علامة اخرى، علامة اخرى، علامة ساعة اخرى صرات غير البارح ولا البارح. قولوا شحال ردوا الحج؟ ما بقاش 7 المليون الحج او لا 11 المليون باش تمشي للحج. ما بقاش الحج، في خباركم ما بقاش الحج 7 المليون، 7000 يورو. non، زادوا في الحج اصاحبي. باش تحج لبيت الله، البيت، باش تمشي تستغفر الذنوب من عند الله، زادوا عليك ردوها 11 مليون. ونيمار جابوه ب 220 مليون في النهار. كيفاش؟ الله اعلم اصبر، انا نجيبو لك تطلع لي. الله اعلم اصاحبي، روح تسول. الحج ولا ب 11 مليون. والله العام الجاي ما تحجه وما عندك 11 مليون، صافي. وابو كاع ما يوليش 11 مليون، 7 المليون ونص غالية علينا. هذه باش تعرفها، بيت الله ما خصوش يكون ب 7 المليون ونص. بيت الله خصو يكون لمن استطاع اليه، اللي يقدر يمشي يمشي، تخلص الطيارة تمشي. بصح باش دير لهم 7 المليون، هذا ماشي حج هذا، فهمت؟ هذا راه بحال البار ولا بار، خصك تخلص 7 المليون باش تمشي. اوروبا ما دايرة 7 المليون، اوروبا الناس تمشي لها ب 3 المليون حارقه. انت يا بيت الله دايرنا فيه، فهمت؟ وراه ردوه ب 11. روحوا سولوا. هذا العام هذا، الحج الجاي، الى بقينا حيين، راه غادي باش تمشيو ب 7 المليون. يهنيو راسكم ب 11 المليون. علاش؟ حيت جابوا لك نيمار بفلوسك. وبالنسبة لي انا، وكون كنت عالم، من حرام الحج في هذا الوقت. اللي بغى الحج يشوف حداه، اللي بغى الحج يشوف خوه الفقير، اللي بغى الحج يشوف اختو اللي ما عندها الاولاد ومطلقة وما عندهاش فلوس، اللي بغى الحج يشوف جارهم اللي ما عندوش باش يتعشى. اللي بغى الحج يحج حداه. اللي بغى الحج، انا كي غادي نعرف باللي 7 المليون ولا 11 المليون اللي غادي نخلصها باش نحج، كي نعرف باللي نيمار راهم يجيبوه ب 220 مليون في النهار، ما نمشيش للحج. النية، ربي يعرف النية نتاع بنادم. اما الا عرفت انت باللي فلوسك غادي يجيبوا بهم نيمار وبنزيما والجواره نتاع كورة بالملاير، وانت يحسبوا عليك، لا، حرام، حرام عليك. ماشي الحج اللي حرام، الحج يبقى حج، فهمت؟ بيت الله يبقى بيت الله، ولكن حرام لا على اللي عرف باللي فلوسه راهم ماشيين لاسرائيل وراهم ماشيين يجيبوا بهم الجواره ومشى يحج. ما يقبلكش ربي، ما يقبلكش ربي. ما قالكش نفق الاموال ديالك في الباطل، ربي قال لك، فهمت؟ انا حضر لك على الا استطعت تمشي للحج بلا اموال، كما اللي كيمشيو على رجليهم او اللي كيمشيو ببسكليت او دبر راسك. مهم باش تخسر فلوس وانت عارف فلوسك فين غادي يمشيو، الجواره نتاع كوره، ما يمكنش، ما يمكنش. كاين اللي مثلا كيفاش، كاين اللي خلى دارو، عارف باللي جارهم فقير ما عنده ما ياكل هذا النهار. كاين اللي عارف هذوكا، كاين اللي انا نقول لكم هاد عايشين معانا في 2023، ناس راهم عارفين باللي عندهم جيران، جارهم عنده مرته وولاده ما عنده ما ياكل، لو كان يمشي يعطيه غير des euros يحج عند الله، يكثر بالحج عند الله. لا، ما يعطيهاش وغادي يمشيو يحجوا ب7 المليون ونص، وعارفين باللي 7 المليون ونص غادي تمشي لنيمار. غادي يخلصوا بها نيمار وبنزيما. واش بان لكم؟ شكون اللي عنده الصح، انا ولا هما؟ انا اللي عندي الصح، بلا ما تقولوا لي واش عندي الصح ولا لا، انا اللي عندي الصح. ربي راه عارف واش عندي الصح ولا لا. الحج حرام في هذا الوقت هذا. 7 المليون نشد جوج ديال المليون نصدقهم على الفقراء، نفرقها 2 المليون هاك هاك، وربي راه يحسب في الحسنات. والحج هذا هو الحج، فهمت؟ وما نعطيهاش لنيمار باش يخلصوه في النهار 220 مليون. وفيقوا صاحبي، فيقوا، فيقوا صاحبي، راه ربي يغفر الذنوب غير بالنيه، بلا ما تمشي حتى للحج، فهمت؟ لمن استطاع اليه، ربي ما فرضوش، فهمت؟ ايه، باش تشوف المكان وتزور. وحسبت كاع اللي مشاو للحج ربي يغفر لهم الذنوب؟ ها راه يبان لكم كاع اللي مشى لديك البلاصة تصور فيها وبقى يدير السيلفيات باش يبين للناس، كاع هذوك ربي يغفر لهم الذنوب، زعما صافي بحال تزادوا بكرش امهم. ها هو راكو غالطين، النص فيهم الكبير ما غاديش يقبل له ربي كاع الحجة ديالو اللي مشى عليها. كاين اللي راه مسكين باغي يمشي غير يتصور، كاين اللي عندهم الفلوس، كاين اللي عندهم، فهمت، الملايين غير زايدين، ماشيين غير يتصوروا. ما دابزوا تما في الحج، وصلوا للحج بداو يدابزوا. اصلا تحسن لكم نتوما كاع لهم حج، راكو غالطين اصاحبي. هاد القوم هادو ديال اليوم هادو راهم غير النفاق، غادي يمشيو يتصاور، غادي يمشي يحج باش العائلة ديالو يقولوا فلان الحاج مشى يحج، اما هو راه باقي هو. تلقى يمكن ما عارفش حتى المناسك تاع الحج، ما عارفهمش، غير ماشي، فهمت؟ ايه تابع عباد الله، فهمت؟ يعني النية ديالو هي الفلوس، فهمت؟ خلاتو يدير شي حوايج بلا ما يعيق. راه الحج ماشي ضروري تمشي لديك الارض، فهمت؟ ماشي خصك تمشي تما عاد ربي يغفر لك الذنوب كاملين، لا، ايه في داركم يقدر راك مريح في داركم، ربي بشي حاجة كديرها غير من داركم ربي يغفر لك الذنوب عليها. يقدر غير message يجيك مشي فاسقه وتفكر الله، ها، وتفكر ربي وما دير والو معاها وتبلوكيها، ربي يغفر لك الذنوب على النية انك تفكرت. ومن خاف مقام الله رفع الله مقامه. ما يحتاجش عاد تمشي. هذا ابسط سبب جبته لك من الدار. اما الا خرجت برا وجبت سيدي 1 المليون، 1 mille euros، ياك الحج ب7 المليون، انا نوريك الحج بطريقة طريقه، فهمت، ساهله وما ديرلكش بزاف الفلوس. جبد داك المليون، خلي 6 المليون استفد بها انت، ها، وجبد مليون وكون وعيبك وعارك الا ما حسيتش بحياتك زيانت. وسير اخويا داك المليون ديروا 50 اورو، 50 اورو، 50 اورو، 50 اورو، يعني 50000، 50000، 50000، 50000، وخرج معاه الليل سيدي، خرج مور 12 تاع الليل وروح لدوك الناس اللي ناعسين برا، يعني المؤكد انهم فقراء عندهم، يلا هذوك هما اللي تلقى ربي، فهمت، en contact معاهم. ديرها مش هذوك اللي كيباتوا برا، ماشي اللي شمكرو، non، اللي يباتوا برا vrai ما عندهمش لا دار لا دوار، كيباتوا الزنقه. كونك على يقين كي تفوت حداه عندك تادية ولا شي حاجه، هذاك en contact مع ربي معاه، ماشي هو مع الله، ربي معاه en contact، لان الفقراء ربي كيكون معاهم، والفقراء ماشي هما احنا. واخا انا ما عندي والو، انا ماشي فقير، انا غني. انا ما حدي دركي شاري الموناضه وشاري الكاطو باش ناكل وشاري ما انا غني. انا كنقول لك الفقراء اللي كيباتوا برا ما عندهمش، كون ما تفوتش تعطيه ياكل ما عندوش، فهمت؟ وتلقاه هو وولادو هو وناعسين كاملين برا. سير سيدي خرج وعطية وبدا: السلام عليكم اخويا. تلقاه مسكين مخلوع كاع، هاك شد هاد البركه، وربي راه en contact في ديك اللحظه. وفرق 1 المليون 50 50 50 50 على هادو اللي ينعسوا برا. الا ما زيانتش حياتك وربي تجيك رؤيه، تقدر تجيك رؤية باللي روح راك مقبولة الحجة ديالك. بصح باش تمشي تهز لي 7 المليون تمشي تحج بها في الحج وفلوسك انت ما تقوليش ما عارفش، كاع حنا عارفين دركا. وفلوسك يديهم نيمار صاحبي، واحد داير حلاقه وضرب له وشام جابوه للحرمين الشريفين، ماشي غير نيمار، كاع الجواره اللي جابوهم، ها باش فلوسي انا يديهم ليه هو 7 المليون. لا اخويا لا، ربي يحاسبنا على النية ديالنا، ما يمكنش. انا قلت لكم ربي ما قالكش روح حتى لعندي عاد نغفر لك، الا ما جيتوش عندي الا ما جيتوش لهاد البلاصة ما نغفر لكمش الذنوب. لا، ربي عطانا هكا الحوايج ندير، ربي عطانا غير ايه غير ادعية ندعيوها في النهار راه يغفر لنا الذنوب بحال الحج، قالها لنا ربي. ايه تدعي، روحوا قلبوا على الادعية نتاع ربي يغفر لك الذنوب كاملين، تلقاو هكا الادعيه. يعني الحج ربي ما داروش exact خصك تمشي لديك البلاصة بالضبط وتبقى تدور وتطلع جبل عرفه، لا، ربي دار داك المكان باش تذكر وتعرف الاسلام ديالك منين جا، ويبقى داك، فهمت، مكان مرموز مقدس، بيت الله، بيت الابراهيمي، تعرف دينك منين جا. بصح ربي ماشي قال لك اخويا خلي الفقراء حداك وخلي كاين اللي بخلي مو صاحبي، كاين اللي رامي مو في الخيرية وماشي يحج، كاين اللي رامي مو في سميتها صاحبي في دار العجزة ويمشي يحج. واش هذا مقبول حجو؟ والله ما يقبل لك ربي. انا نعرفهم، ماشي انا نعرف ناس مشات حجت وامو سامح فيها وماشي امو، وكاين اللي خوه مسكين عارف خوه ما عندوش، فهمت، اخوه الزلط هو ومرته وولادو، مساكين البطاطا ياكلوا البطاطا كل نهار مع الغدا الدواز، ما عندهمش مساكن، ما كيتقلشوش كيما ما ياكلوا دانون ما ياكلوا، فهمت. عارف كاين اللي عارف خوه هكا عايش، والله ما يديهم، والله ما يصدق على خوه ويمشي يحج. هذا حج مقبول؟ والله ما يتقبل حجه. عندك حساب لكم ربي زعما ساهل غير هكا عطاكم دوك الحوايج ديرهم زعما يديرهم صافي. لا، ربي يعايرك، ربي راه قال لك النية واقرب الصدقة اللي قريب عليك. ولا بغيت تحج حج باللي حداك، حج باللي حداك اخويا. ما هو الحج؟ الحجة عند الله انك جيت لذاك المكان، مثلا الحج بيت الله من استطاع اليه. وحج خوك، حج اختك، حج ولد عمك، حج جاركم، حج الناس اللي حداك. راه الحج ماشي هو ايه الحج، فهم ما معنى الحج؟ شرح كلمة حج، الحج هو تمشي لواحد المكان تزوره صافي، ماشي شي حاجة. نتوما حسبتكم الحج، لا، راه هو الحج صافي، غير هذاك هو اللي سميتو الحج. لا، راه غير نجي انا عندك نزورك انا حجيتك، جيت حجيتك صافي. ف باش ندخل للدار، انا الموضوع ما جبتوش عاد على الحج ولا انا، كلها يدبر راسو، كلها وفلوسكم، كلها غادي يتحاسب على المال ديالو فين.